السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقاء وأحباب في كل مكان. مساء الهنا، مساء الجمال، أو صباح الخير حسب ما بتسمعوني. أنا محمد سعد ودي حلقة جديدة من راديو علوم تفرج. بصراحة كده أنا ما كنتش ناوي أعمل حلقة النهاردة علشان لسه تعبان شوية، وما كنتش في أفضل حالاتي، بس برضو ما أقدرش أتأخر عليكم خصوصا في يوم زي ده. يمكن صوتي مش في أحسن حالاته، بس يمكن الكلام يوصل أحسن من أي وقت تاني. النهاردة بقى مش هنتكلم عن الأمة بالشكل التقليدي، مش هنعيد نفس الكلام اللي بيتقال كل سنة. النهاردة احنا هنفتكرها في حاجات صغيرة كانت بتحصل كل يوم واحنا ما كناش اخدين بالنا. انتوا دلوقتي بتسمعوا راديو على ما تفرج مع محمد سعد، راديو على كيفك. أكتر حاجة غريبة إن الحاجات اللي كانت عادية زمان هي أكتر حاجة بنشتاق ليها دلوقتي. سندوتش المدرسة اللي كنا بنرميه، صوتها وهي بتصحيك بالعافية اصحى يا ابني اللي هتتأخر. الجملة اللي كنا بنزهق منها زمان بقت دلوقتي أمنية. حتى خد جاكتك الجو ساقعة كنا بنعتبرها رخامة. دلوقتي مفيش حد بيقولها غير صوت جواك بيحاول يقلدها. بس خلينا نكون صريحين شوية، الأم هي مش دايما مثالية، مش ملاك طول الوقت. كانت بتزعق، كانت ساعات بتغلط، كانت ساعات بتبقى مضغوطة ومحدش فاهمها. بس الفرق بقى إن كل ده كان بيطلع من حب. حتى وهي زعلانة منك كانت خايفة عليك، حتى وهي ساكتة كانت شايلة جواها كلام كتير مش بتقوله. يمكن علشان كده احنا ما كناش هنفهم وقتها. برفع ايدي يا امي لربي، بدعيلك انا كل صلاة، وقت سجودي ووقت ركوعي يحميكي من قولة عشت يا عشان تبنيني، كل دقيقة كنت بتدعيلي، زي ما كنت انت بترضيني، تنولي عطف الله ورضاه. الغريبة بقى إننا لما بنكبر بنبتدي نفهم، بنفتكر مواقف قديمة ونقول هي كانت عندها حق. بنلاقي نفسنا بنكرر كلامها، بنقول نفس الجمل، بنخاف بنفس الطريقة. بقينا نسخة صغيرة منها من غير ما ناخد بالنا. الأغرب بقى إن الحاجات اللي كنا بنهرب منها بقينا بندور عليها. انتوا دلوقتي بتسمعوا راديو على ما تفرج مع محمد سعد، راديو على كيفك. في وسط كل ده في ناس نفسها تقول كلمة واحدة بس، ماما. يمكن مش موجودة جنبهم، أو يمكن مش موجودة خالص، بس الفكرة إن الإحساس لسه موجود، والكلمة لسه ليها معنى كبير. علشان كده النهاردة مش لازم يكون يوم مثالي، كفاية إنه يبقى يوم حقيقي. كنت بشوفك وانت بتدعي، ودموعك على خدك ياما، يا رب احميه نور له طريقه، كل خطوة ألف سلامة، ربي ما يبعد عنك أبدا، الضحكة الصافية البسامة. الأم مش يوم ولا بوست ولا أغنية، الأم حكاية بنعيشها كل يوم وبنفهمها واحدة واحدة. ولو أمك جنبك قولها كلمة حلوة، ولو بعيدة كلمها، ولو مش موجودة ادعي لها، يمكن يوصل لها بطريقة احنا منفهمهاش.
وكل سنة وانت طيبة يا أمي. انت الحضن اللي نسيني كل عذاب ايامي، انت الكلمة اللي برددها لحد ما يخلص كل كلامي، انت الماضي